السلام عليكم. معاكم أميرة أبو زيد. هنعمل مع بعض وصفة جميلة جدا وسهلة. معايا هنا كيلو من الدبابيس. غسلته كويس جدا وشيلت منه اللي هي الجلد. حطيت هنا التوابل بتاعتي عبارة عن بهارات فراخ، وحطيت بهارات 7 بهارات، وكمان بهارات مشكلة من كل حاجة معلقة صغيرة، ورشة من الفلفل الأسود، شوية صغيرين من القرفة، الوصفة دي جميلة جدا. شوية صغيرين كده من الكزبرة الناشفة. هحط معلقة كبيرة من المستردة تديني نكهة حلوة جدا للفراخ. هنعمل مع بعض دبابيس الفراخ كده بطريقة جميلة جدا ومقرمشة. ده هنظبط الملح بقى بتاعنا. معايا هنا بصلاية كبيرة هقطعها كده شرايح، تمام كده. هاخد كل الكلام ده وهدلكه مع بعضه كده، خلي الفراخ تمتص كل التوابل، وكمان البصل هدلكه برضو كده علشان الفراخ تاخد النكهة من التوابل ومن البصل. وهنظبطها وهحطها كده في صينية تدخل الفرن معايا. الوصفة دي تقدري ان انت تعمليها كفراخ مشوية، او ممكن نعملها زي ما احنا هنعملها مع بعض كده. انا هدخلها كده من غير اي مية خالص، هدخلها الفرن بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هدخلها الفرن يدوب بس تنزل السوائل اللي فيها وتمتصها. ومعايا هنا طبق فيه شوية من اللبن، حطيت عليهم بيضاية وشوية من التوابل اللي احنا حطيناها في الفراخ. بقلب كده كويس جدا. ومعايا هنا الطبق التاني فيه شوية من الكريسبي المطحون وعليه شوية من البقسماط. باخد الفراخ بعد ما طلعتها من الفرن وبردت شوية، بحطها كده في خليط البيض واللبن زي ما انتوا شايفين، عشان اضمن ان الفراخ بتاعتي تكون مستوية كويس. لو انتي مش حابة ان انتي تدخليها الفرن، تقدري تسيبيها تتبليها من بالليل وتستخدميها بقى وقت الغدا. بتطلعيها من التلاجة تحطيها برضو في الخليط اللي احنا عملناه ده وعلى البقسماط وفي الزيت. حابة ان انتي تديها شوية كده ان هي تنشف شوية في الفرن او على البوتاجاز، مفيش اي مشكلة. بطلع كده الفراخ من التتبيلة، بحطها بقى في الطبق التاني اللي فيه البقسماط والكريسبي. بضغط عليها كويس جدا علشان الكريسبي ما يقعش مني وانا بحمره او يفك مننا في الزيت. زي ما انتوا شايفين كده بقت كده تمام. باخدها بقى واحطها في الزيت. الزيت يكون سخن على درجة بعد الزيت ما بيسخن كويس. بحطها بهدي النار شوية، بخليها متوسطة، وبحط الدبابيس بتاعتنا في الزيت وبحمرها. هعمل كده كمان واحدة معاكم اهيت. وبحمرها زي ما انتوا شايفين. وباخد الدبابيس بعد ما بتحمر اتاكد ان هي اتحمرت من تحت، بقلبها وبحمرها على الجنب التاني. تقدري كمان تحتفظي بالدبابيس بعد ما بتكون عملتيها بالبقسماط، تحطيها في الفريزر وتطلعي وقت ما انتي عاوزة للتحمير. او ممكن زي ما قلتلك ان انتي ممكن تستخدميها برضو التتبيلة دي للشوي. لو انتي مش حابة ان انتي تعملي فراخ مقرمشة بالشكل ده، شايفين لونها تحفة ومقرمشة ومضمونة ان هي مستوية من جوه. زي ما انتوا شايفين كده قطعت هنا شرايح من البصل مع شوية من البقدونس او الكزبرة، وهحط الفراخ بتاعتي. والفراخ بجد طعمها تحفة ولونها جميل جدا. وصفة سهلة خالص وبسيطة، لاننا كل يوم بنحتار هنتغدى ايه، هنعمل غدا ايه. كلنا بنبقى عارفين او مش عارفين، محتارين هنعمل ايه. فالوصفة دي جميلة جدا وسهلة، وكمان زي ما انتوا شايفين كده يعني الى حد ما موفرة شوية، مع ان مفيش حاجة موفرة الايام دي خالص. بس هنعمل ايه، الله المستعان. حبينا نعمل وصفة مختلفة شوية.
شايفين ما شاء الله شكلها تحفة. ان شاء الله تجربوا الوصفة هتعجبكم. ما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب للقناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. كانت معاكم أميرة أبو زيد واشوفكم على خير في فيديو جديد، وباي باي.